العالم العربي اللي ملوش كبير بيقع كبير. كنا ندور كمال عبد الناصر، كنا نؤيده وبعض مرات ما نؤيدوش. يجب أن نصنع مجدا لهذه الأمة بعلماء وأدباء. هلا لا في علماء ولا في كتبة، وصار يطلع لي بس الكتب الصغيرة، حوادث التاكسي وبتاع نكت التاكسي والثورة بتاع كذا. هذا اللي طلع من الثورة 20 مجلد صغير كله نكت. نكست كريستال سيتي، حدائق الملك عبد الله، كلها لارج سكيل بروجكتس. بس أنا بدي أورجيكم drawings. All the drawings that you see, it's drawn hand by myself and my team. Next. وأسرع من الكمبيوتر. ودائما أنا I challenge my staff. أنا برسم بإيدي وبحلل بإيدي وبعطيهم إياهم، بقعدوا 10 أيام وهم عملوا لي إياه على الكمبيوتر. واللايرز انطفت واللايرز سكرت ومش عارف ايه. نكست. تلفون يا سيدي. وكون حظك في المكتب إذا عندك 2 3 معماريين خريجين الإسكندرية أو جامعة القاهرة أو عين شمس. طبعا جامعة ثانية الأردنية. فعلا في ناس عندهم فطنة، وأنا أعتقد أنتم اللي قاعدين مش بالصف الأمامي. الصف الأمامي عندي يعني خلصنا اللي علينا شوي، يعطينا الصحة. اللي ورا الصف الثاني وماجور. Think what you want to do for a week. بس أفقدونا روح. حتى إحنا اللي صرنا وزراء ودكاترة وبروفيسوري أفقدونا روح الانتماء في بلدنا. حتى المخلص منا أو اللي بيحب بلده. نكست. الريحانة في مصر 6 أكتوبر خلص المشروع أعتقد في المراحل النهائية. نكست. انتقلنا من مكتب فيه 6 7 مهندسين 10 مهندسين من 87 لحوالي 2003 إلى أن يصبح عندنا الحمد لله الآن 56 مهندس، 140 ما بين مهندس وإداري في تركيا، في عمان، وفي بغداد، في الأردن وبغداد. عندنا مشروع في 11 hospitals. We are doing the audit, supervision and project management. وهذا شيء قبل 5 سنوات كان ما فيش، يعني مش عندنا. اشتغلت صعيد السودان، اشتغلنا في السودان، اشتغلنا في مشاريع كبيرة. لكن لما تيجي على مشروع كبير بيصير الكومبلكسيتي how you want to achieve الهارموني. بيصير بدك اركيتكت، بدك دوكيمنت اوفيسر، بدك اركيتكت انجينير بس يعمل دوكيومنتيشن، فولو اب. فالتيم بيكبر والنولج بتكبر. مانجمنت is an issue now in the 21st century. Next. هاي المشاريع اللي بالعراق. Next. بصير بدك تدير 1200 1800 عامل مع الكونتراكترز، مع 48 سب كونتراكتر. It's a headache بس it's knowledge. Next. آخر عمل معماري اشتغلناه صرح الشهيد ياسر عرفات، اللاندسكيب تبعه في رام الله. اشتغل العمارة جعفر طوقان، معماري أردني زي راسم بدران، لكن الآن صحته تعبت شوية الله يقومه بالسلامة. لكن هيداش فات في مكتبي مرة وقال لي بعد بكرة عايزين سكتش وبدنا نكمل. فوي ديفلوب ذيس سمول سكتش، عملت السكتش هذا اللي موجود هون اللي جيف ات لهم اند ديفلوب ات. بعد مرات بيجيك اد هوك بروجكت ما بتاخذش عليه فلوس، بس يو هاف تو دو ات لانه تشالنجينج ما بتصح لك الفرصه كل يوم تشتغل. نيكست. المشروع الان اللي تحت ايدنا احنا 3 اسوشيتس فزنا فيه من 12 شركه، اللي هو معبر زايد اللي هو في الاردن في العقبه. It's the largest project in the Middle East. حوالي 10 بليون دولار بروجكت موجود على الويب سايت، you can check it out. فزنا فيه انا وفرانكو زاجري وبان اسوشيتس. بان اسوشيتس وفرانكو زاجري we are developing in 2015 الاكسبو تاع ميلانو. فرانكو زاجري كمان عمل مقدمه لكتابي الثاني سوري السابق، وهيز ا جود لاندسكيب اركيتكت This is the exposure of the project. Next. خلينا نشوف ال 3D. 3D, I think 3D, yes, it's huge. This is the project, which is the largest in the area.
بتحكي عن مدينة جديدة فوق 38 سكاي سكريبرز، مينا، 5 hospitals، هيوج بروجكت. بلشنا بزون 1 اللي هي الزون اللي تحت هنا، هي عند الاخضر اللي هي الصغير اللي هون، which is sector 1 out of 17 sectors. Next. It's a huge project. Next. انتوا لو بس تعرفوا اللي بيشتغلوا الريندرنج هدول لحالهم، بس اللي بيشتغلوا الريندرنج it's a job by itself. It's an office by itself. It's a team by itself. Next. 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 طبعا اللي دخل معنا كان عالمي، اسوشيتس انترناشونال اللي بيعملوا الماجيك هيل انترناشونال اللي بيعمل بروجكت مانجمنت. نيكست. مارينا ديفلوبمنت، وعند المارينا كمان في هذول التاورز اللي طبعا هو المينا بتاع العقبه اللي هو بجنوب الاردن هينتقل، وبلشوا بالجزء اللي ما انتقلش او اللي فيه لاند ديفلوبمنت اللي هي الخضار اللي بنشوفه لورا الان، هذا كل الانفراستراكشر ناو اندر development. Next. Next. This is some of the case studies. فاحنا we developed the concept. الكونسبت تبعنا باللاندسكيب we took the urban design واللاندسكيب لكل المشروع. فوي emulated الناتشرالستيك سيتنج اللي بتاع البحر الميت والجبال المحيطه والينابيع اللي بتفوت. Next. I developed a complete وادي in between بالسايت كلياته. بلشنا from natural. Then we start going down till we get to urbanized walk بالوادي. طبعا تحتيه في water channel كامل. Next. This is the development of the mosque area والdevelopment تاع الموسك والساحة تاع الموسك. في 3 mosques موجودين بالسكشن اللي الآن بنشتغل عليه. This is another shot of the mosque. طبعا the development of the architects، يعني لما اقول انه I am proud of this college، اكيد في يزن واصحابه بيشتغلوا، بس يزن develops شو اسمه المنير ولا اللي جبتوه هذا، واحد من اصحابه جابه من هون وما نعرفش، احنا في الاردن ما فيش عندنا كلام ما شفناهوش. فاجى السيستم وبلشنا نيجي نشوف احنا عندنا مقطع لاي شيء فيه المنير ولا لا؟ طيب كمل. دور ثاني بس. وصلتكم بأساتذتكم، لأن الخلق باحترام الأستاذ حتى لو كان ضعيفا. ياما درسني ناس أنا في الابتدائية والتوجيهية، لما أقول له أنا عجبني امبارح لما أخاطب حد مش طفل المعلم يوفي التسجيل كاد المعلم ان يكون رسولا، او من علمني حرفا قلت له عبدا. هي المعنى اللي وراه. اذا عايز تشيل ابوك من البيت ما ترميش الثلاجه وراه وتكسر. مفيش داعي. مفيش داعي. انا مره فوت قبل 6 اشهر اولادي بيتغدوا، شفتهم في حديث مع امهم نازلين. دول نازلين يا مسيدس. شوف الشعب يريد اسقاط حضر. انا حاول، بس قبل ما اروح جيبوا اب تاني، قبل ما تطردوا هداك دوروا على اب تاني. طيب طردنا الاب وكان عاق ومش كويس وسافر. طب الثلاجه ما ليه السياره احنا عليه. واحنا في الاردن الان تعلمنا، لانه قلت لكم في اول حديثي أحن الثورات وأقربها إلى قلبي مصر، لأنه بغض النظر عن اللي صار في بدايتها والتفاهة اللي صارت والجريمة في أولها اللي صارت من المسؤولين، ظلت مصر قلبها كبير، أولادها أكبر. فحافظوا على منجزاتكم، لأنه أي خلل بصير فيكم وحياة قطز وبيترس زوجوهم مش عندنا درجة عندكم، ومش مصريين، اجوا من بلاد ثانيه وصراحه الدين وصاروا مصريين عندكم، واوقفوا زحف كل امه حاولت تعتدي او تطأ كرامه الامه الاسلاميه العربيه من مصر. نحارب من مصر ونهاجر من سوريا، تعرفوا المثل ده؟
صلاح الدين لما كان يحارب ياخذ جعبة الكنانة، يحتل الدنيا ويحتل الكويت ويسكرهم كلهم ويرجع ويروح على دمشق، يقعد في دمشق ويتكلم سياسة. فأنتم جعبة الكنانة، وأنتم ثقافة العالم العربي، وأنتم مصدر قوة العالم العربي. حركة فلسطين وال56 وال58 وال67 وال73 وحرب أكتوبر. مشكلة كرامتكم ما إلها حدود، وهذا الشيء كويس في مصر. حماكم الله وأشكركم على دعوتكم.